الثاني المضطر بالمعنى، نعم الإمام أكثر شخص يعاني من الألم ومن الضيق ومن الشدة بسبب ما يطلع عليه من مفاسد، من ظلم، من جور، من عدوان تعيش وتعاني منه البشرية كلها، وبالذات خصوصا طبعا ما يعانيه أتباعه وشيعته. فإذن هو بهذا المعنى أيضا مضطر، لأنه فعلا هو في أشق حالة وفي أشق معاناة وفي ضيق، لأنه كل أفعال البشر حاضرة بين يديه وهو يرى ذلك. احنا واحدنا بهذا المقدار الضئيل الذي يحيط به ويطلع عليه ويشوف الألم مرات كيف يعتصر. إذن الإمام عليه السلام كيف يكون حاله وهو يرى كله؟ فإذن بهذا المعنى الثاني للاضطرار أيضا الإمام في أشد حالات الاضطرار، وهو طبعا لأنه المضطر، فإذن هو الذي ينطبق عليه الوعد ويجعلكم خلفاء الأرض، فهو خليفة الله وهو حجته. وفي دعاء الندبة: أين المضطر الذي يجاب إلى دعاء؟ الإمام سلام الله عليه.